Match vraiment difficile شوية vis-à-vis ال départ تاع ال championnat. نقدر نقول لك démarrاو شويه، départ تاعهم شوية ثقيل، mais l'USMA معروفة في هادشي. ان شاء الله حنا نتمناو. جاب لي ربي ال départ تاع بن شيخه دار كما يقول لك شرخ. صح le départ تاع بن شيخ، parce que y a pas de fumée sans feu. دير على كل حال كاريدو، ما نقولش نقولوا ال palmarès تاعو اللي très riche، mais normalement موجدين حاجة مليحه، خلوها surprise. انا عندي دراية شوية على التيفو، خلوها surprise، ما نحرقوش، on va pas نحرقوا la surprise، mais حاجة في المستوى. ونداء les supporters تاع l'USMA باش يقعدوا toujours groupés مع l'équipe تاعهم. l'USMA يروحوا فيها الرجال، يروحوا كاع، بصح supporters يقعدوا. l'USMA appartient، mais ان شاء الله l'USMA تمرض وما تموتش. هذا من بكري vis-à-vis l'historique تاعها، ناس اللي كبار وقدي يعرفوا l'USMA، l'USMA تاعهم. يذهب الاشخاص وتقعد l'USMA toujours.